تما انايا باغي نعاونك ونوريك راسك شاهدي. هيا كتعاير فيا ميم. ماشي راني نعاير فيك. وك راح نقول لك عند روحك، عند روحك تخطي. غادي نعطيك exemple مثلا، مثلا زعما كاينه لقيتي بويا عندها وحده. يا تبرادي مريم تضربها بهبله وتقلع مادريه وتباصي عليه. غادي نطيح قلت له طيحه دوده يدير عليا وحده. هي انا نقول مثلا، مثلا مريم ما تنافيش مثلا اختي خي مثلا، وكانت متزوجة معاه، متزوجين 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 مريم. راكي تقولي لي او جيت عندك باه تنخشيني وك الليل ما رقدتهاش. انا وياك راح نقول لك راه يجيب الخير، راه يجيب الخير. وك انت يا وبوك غادي تقتلوني وتدفنوني وانا حيه. الله يجيب الخير. كملي حنبوك دوك الماعين. انت تشكي ودويعيه مريم؟ لا راح نقول لك انا جيت نعطيني نصيحة صح انت غميتيني. انا لا راكي complice معها عندها وحده. ها راكي يا هو اعيم. هاتي يما هو ابويا. هو اعيم. انا لا على بالك. ها على بالك يا خاي خاي ما يماكي. ها مين راكي لا وحده بالك متزوج عليك بالك منا بالك منا. راكي سامعه حاجة؟ يا يعمى يعمى هنا يكذبني العمى. يكذب العمى منا ما يكذبني يا مريم. وانا عارف حيه حيه عليا وين روحي شوفي شوايحك، روحي على حيه عليا جيتيني من الزهر والميمون مهبوله وعقونه. بغداد شادت فيا ينعل النهار وبو جده اللي شتكم فيه. يا انت كنتي تعافيه جده مريم؟ هاي سقسيك جده كنتي تعافيه جده وديك.